من الساكنة ديال هنا نيت ديال هذه العرصه تسلا. واش غنقول لك، هذه الفيلا هذه، هذا الاستاذ شهاب هو كان جارنا نيت، بدا من الاول من التحت ديالها بدا فيها يعني كان دايرة رده بحال ديك المعلمة كي هذا. كتشوفي هاد الاثارات اللي داير وداك الشيء، وهذا هو اللي كاين، هذا هو هذاك الشيء ديال هذا. وكيجيو الناس يتصوروا مع وليداتهم تما فيها مرة مرة وداك الشيء، وكان داير لهم داك الشيء مجانا. كان داير واحد العساس بكري، كان كيقول له كيشد من عندهم 5 دراهم وحيد، وقال له لا بقاش تخلص من عندهم. هو ساكن فيها هو ووليداته وبنياته. ما فهمتش انايا دابا حتى لهاد الصباح انايا حيت هنايا في الدار، حتى قالت لي المراة راه شوف الطوموبيلات كيهبطوا من الفوق، ياك ما كاين شي حاجة، حيت انا الدار ديالي هي غير تحت. ايوا هي هذيك. طلعت دابا تنشوف تنتفاجئ بهذا الشيء، سبحان الله العظيم. ما نعرف شي تيقولوا واقيلا الملك ديال العموم ولا ما نعرف ولا خايفين على داك الشيء اللي يطيح على بنادم، الله اعلم. يمكن واقيلا الله اعلم كنقول انا. ولكن دابا اللي بغينا نشوفوه السؤال المطروح هو شحال هادشي كاين، ودابا عاد ناضوا خلاو حتى هذا. كان خصهم بكري يجيو، انا على حسب النظرية ديالي هذا هو اللي كنقول. دابا كنشوفوا تيقول لك اودي لا حق الملك العموم ولا هذا، الله اعلم. ما هي كانت يعني كيجيو الناس هنايا بوليداتهم ويجلسوا هنايا حدا البحر ويديروا كويس يتصوروا معاه وداك الشيء. هادشي اللي كاين. هو déjà بعدا مريض مسكين، فيه السكر، هو مسكين مريض وراجل زعما لا حول ولا قوة. يعني بحسب الجوره اللي معايا انايا، انا تنعرفوا هكا قعدنا انا وياه تعينا. استاذ محامي معروف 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 الشاب، شكون اللي ما يعرفوش. ايوا.